سأظل أمشي والحنين يدلني، وفرات رمشي بالخشوع يبلني. تفضلوا ابويا تفضلوا، يا هلا يا هلا بزوار ابو علي، هلا بزوار ابو علي، هلا بزوار ابو علي، منين ما جيتوا هلا بيكم ابويا، ماجورين ماجورين ان شاء الله. هلا بزوار ابو علي، تفضلوا ابويا، تفضل ابويا، تفضل اشرب شاي. هلا بيكم ابويا، هلا بالشباب، اهلا وسهلا، هلا بيكم ابويا. يا الله. شلونكم ابويا؟ شلون صحتكم؟ الله يسلمك سيد، الله يحفظك. احوالكم؟ الحمد لله بخير. منين جايتكم ابويا ان شاء الله؟ والله سيد من الديوان يجي. اهلا وسهلا بكم ابويا. وما لقيتوا صعوبات ابويا بالطريق؟ الخدمة شلونها بالطريق؟ الزاد، الامان، الحمد لله، ان شاء الله كله زين. الحمد لله، الله يسلمك. يا اهلا وسهلا بكم ابويا. الله يحفظك. اهلا ومرحبا ابويا، مقبولة الزيارة ان شاء الله، ترجعون سالمين غاليين لكم ان شاء الله. يا هلا ومرحبا ابويا. عندي فد حكاية وياكم. يعني سيد. رحم الله والديكم ابويا، انتم تعرفون جايين زيارة هذا المولى ابا عبد الله الحسين عليه السلام، انتم من جيتوا لهم جيتوا يعني مو جايين فرحانين او لا، جايين تواسون. طبعا. جايين تشاركون بهذا الحزن. اكيد سيدي. متحملين معاناة هذا الطريق ومتحملين المشقة مالته حتى ترجعون بثواب، حتى ترجعون بقبول الاعمال ان شاء الله. هي على مود هاي قمصانكم شوية مثلا سود اثار الحزن عليها مثلا، مو هذني مال تيشيرتات وهذني ابويا. وهاي هديه بسيطة زين تتقبلوها من عندنا، رحم الله والديكم ابويا. اهلا وسهلا ابويا.